Bonjour. D'abord, je vais parler de la réaction de saponification. La réaction de saponification, il y a une réaction qui fait la production de savon. Et donc, pour produire le savon, tu as deux choses. Tu as l'ester, en fonction de l'ester RCOO, R'. اذا عندنا سي او او c'est-à-dire عندك استر هنايا تتاجوتي عليه لا سود وماشي بالضروره لا سود اي حاجه فيها اش او موا. اذا عندك هاد ليون اش او موا صالحه باش تصوب دير لا رياكسيون دو سابونيفيكاسيون. اذا اللي فيهم اش او موا اللي معروفين بزاف هي لا سود ان ا بلس بلس اش او موا، وكاينه البوتاس. البوتاس تكون كا بلس بلس اش او موا، جوجهم صالحين صافي. اذا انت تاخذ ليستر ديالك تزيد عليه لا سود تتوقع لا رياكسيون دو سابونيفيكاسيون، تنتج لك كاربوكسيلات دو صوديوم. يعني هاد الار بريم تيزول تجيك واحد الموا هنايا. اذا تيتحول هذا اليون موا تجي الان ا بلس مع داك الموا اللي تكريات هنايا تتلصق فيه. اذا هذا هو لو سافون ديالنا. وهاد الار بريم اللي تحيدات من هنا تتلصق مع هاد الاو اش. اذا ار بريم هي واحد لاشين كاربوني تتلصق في او اش. اذا الشين كاربوني لصقات في او اش وغادي تعطيك الكول، حيت هذه هي الجروب فونكسيونيل ديال الكول او اش، جروب هيدروكسيل، دونك سي ان الكول. تاقين اذا تناخذوا الاستر تنزيدوا عليه لاسود، ولا ماشي بالضروره لاسود، اي حاجه فيها او اش موا. اذا تتغياجا تتعطيك لو سافون، يعني تتعطيك ار سي او او موا، تيجي الان ا بلس تيلصق في الموا حيت تتوقع الموا بلس تيوقع بيناتهم لاتراكسيون. اذا تيجيو هذاك هو لو سافون ديالنا. وهاد الار بريم تتلصق في الاو اش تتعطيك شنو؟ تتعطيك الكول. اذا هذه تسمى رياكسيون دو سابونيفيكاسيون. ماشي قال pour préparer le savon on mélange l'huile de soude mise en solution dans l'éthanol. On ajoute la pierre ponce au mélange pour régulariser l'ébullition. إذا هنايا البير بونس لو رول ديالو pour homogénéiser la température. إذا هنايا تنحتاجو في هاد لا رياكسيون تنديرو ميلونج ديال ليستر والصود، لا سود ديالك هنايا، وتتخليهم تيتغياجاو وتدير لا طومبيراتور بشوف بالون تتسخن، حيت لا رياكسيون دو سابونيفيكاسيون تتكون لونت، هي توتال ولكن لونت. اذا باش ناكسيليريو شي شويه لا رياكسيون تنشوفيو باغ شوف بالون الميلونج ديال ليستر اي لا سود. صافي. اذا هنايا تنحتاجو بيير بونس. اذا ملي تنديرو بيير بونس هنا في الميلونج شنو تيدير؟ تي هوموجينيزي لا طومبيراتور في الميلونج، تيخلي لا طومبيراتور متساويه في السوليسيون كامل. يعني ماشي غير هاد لابارتي هادي بوحدها تسخن والفوقاني تيبقى بارد. اذا باش يبقى كلشي سخون ميم طومبيراتور تتخلي ميم طومبيراتور في الميلونج كامل تنديرو هاد البيير بونس. حيت بعض المرات تيسولك على لو رول ديال البيير بونس. اذا ريغولاريزي بور ريغولاريزي ليفوليسيون. Puis on chauffe à reflux. ما معنى à reflux؟ دابا ملي تتسخن الميلونج رياكسيونيل تيتبخر لك، تيبقى ليفابوراسيون ديال لي ميلونج، تيتبخر لك تيمشي في هاد سكون ابل الريفريجيرون. اذا هاد الريفريجيرون تيكون فيه لونطري ديال لو والسورتي ديال لو. اذا الغاز مع كونتاكت مع داك لو اللي غادي يكون فخوات هنايا غادي يرجع يولي ليكيد وغادي يرجع لك في لومبول ديالك. صافي. اذا هنايا دائما ملي غادي يتبخر غادي عاوتاني غادي يرجع باش بالكوندونساسيون، غادي يوقع له كوندونساسيون ديال الغاز وغادي يرجع لك لياش الميلونج. بوي اون شوف ا روفلو. اذا هذا ما معنى ا روفلو؟ تي الغاز اللي يطلع تيرجع للميلونج رياكسيونيل vers 120 degrés C pendant une demi-heure. اذا تتخلي واحد الوقيته تيسخن. اذا لا شالور هنايا ou bien chauffage هنايا c'est juste pour accélérer la réaction. اذا بعد ما تعطيك واحد تعطيك بحال هكا المونتاج اكسبيرمونطال ديال الشوفاج ا روفلي وتيقول لك عطيه هاد السميات هادو. اذا هاد السميات هادو خصك تعقل عليهم. عندك شوف بالون ميلونج رياكسيونيل. اذا الميلونج رياكسيونيل سان خصو يوصل حتى الميلونج. صافي. اذا هنايا عندك لونطري ديال لو، هنا عندك السورتي ديال لو، عندك ريفريجيرون ابول. ابول سيتادير تيكون هنايا بحال شي حوايج لي سو اوبستاكل. هنايا داكشي علاش سماو ريفريجيرون ابول. صافي.
مزيان. هذه الاولى. والكيسيون الثانيه اللي يقدر يعطيك على هذا المونتاج هذا هو يقول لك لانتيري ديال الشوفاج غوفلو. كاينين دو زانتيري، لا شالور بور اكسيليري لا رياكسيون، اذا باش يسرع لك شويه لا رياكسيون. والكا الثاني بور ايفيتي لا بيرت ديال الماتيغ، اذا باش يحافظ لك على لا ماتيغ، اذا داكشي اللي تبخر ما يمشيش في الهواء، الريفريجيرون تيرجعو لك، اذا هنايا تيحافظ على لا ماتيغ. اذا اكسيليري لا رياكسيون اي ايفيتي البيرت ديال لا ماتيغ. متفقين؟ مزيان. ملي تيتصوب لك لو سافون ديالك ولا الكول، حنا الغرض ديالنا هو لو سافون، خصك تسيباري هاد لو سافون هذا مع الكول. اذا بوغ سيباري هاد المسائل تيكون عندك طالون هنايا شويه د الماء. اذا بوغ سيباري هاد المسائل كامل شنو تنزيدو شويه د الملح، كلورور دو صوديوم. هاد العمليه هذه تتسمى الغولاكاج، إذا قال لك le savon formé est séparé de l'alcool et de l'excès de soude. السود اللي بقات لك هنايا غتبقى لك هنايا، غالبا تيكون l'ester هو le réactif limitant dans cette réaction. Par relagage dans une solution concentrée de chlorure de sodium. إذا تنأجوتيو الكلورور دو صوديوم هنايا، تتوقع لك سكون ابيل الغولاكاج. عقل على هاد ليطاب هادي مهمة. Car le savon qui n'est trop soluble dans l'eau salée précipite, ce qui permet de le recueillir par filtration. إذا لو سافون ملي تيلقى الماء مالح في الميلونج ما تيبعد عليه اذا تيبعد عليه تتكون واحد البريسيبيتي هنا. اذا ملي تتكون داك البريسيبيتي تيقول لي عندك واحد لا فاز ليكيد ولا فاز سوليد. البريسيبيتي غالبا تيكون فاز سوليد. اذا باش تنسيباريو لا فاز ليكيد بلا فاز سوليد بواحد لوبيراسيون تتسمى الفلتراسيون. اذا الفلتراسيون هي اللي تتسيباري لك لا فاز سوليد لا فاز ليكيد. لا فاز سوليد هي لو سافون والليكيد هو داك الالكول وليكسي ديال السود ولو اكسيتيرا. متفقين؟ مزيان. قال لك لو relagage est un procédé qui consiste lorsqu'un produit est soluble à la fois dans l'eau et dans un autre liquide non miscible à l'eau. À ajouter à ce mélange liquide un peu de chlorure de sodium pour faciliter la séparation. إذا هنا غير تيقول لك علاش هاد ليطاب ديال الغلاكاج، l'importance ديال هاد الغلاكاج هو pour faciliter la séparation. إذا غير pour faciliter la séparation ديال le savon et l'alcool ou l'excès ديال la soude. إذا تتمنى تكون مسلتو، بارك الله لكم. لا